السلام عليكم. شكرا للمتابعة ديالكم للقناة، وكنتمنى تعجبكم الفيديوهات، وما تنساوش تعاونونا بواحد السبسكرايب للقناة. وشكرا على المتابعة ديالكم والتشجيع ديالكم لينا. بون السلام عليكم. اليوم غادي نكمل الفيديو اللي فات في انتروداكسيون ديال السيري. غنحاول دابا ندخلو على تيماتيك باش نديمونطريو الكونفيرجونس ديال لي سيري وداكشي. فوالا وباش نوريك الخطط اللي كتقول لنا كيفاش نتعاملوا مع السيري وكيفاش نحاولوا نديمونطريو واش كونفيرج ولا لا ولا ديفيرج. بون نبداو من الاول. اول حاجه كنشوفوها هي واش السيري نو كونفيرج با فيغ زيرو. الا ما كانش كونفيرج فيغ زيرو كنقول ديريكت ديما كتكون ديك السيري كتكون ديما ديفيرج. كنقول انا ديفيرج كروسييرمون حيت اصلا ما كتوصلش للزيرو. يعني بحال مثلا انت كتصومي هاد الشكل تبقى هاي حابسه لك معايا. انت غادي تجمع هاد المساحات تاع هاد المستطيلات، راه ضروري على الاقل هادو راه عندهم مساحه انفيني. دونك راه ديفيرج. فاش كنقولوا انا ديفيرج كروسييرمون، المهم هذا هو التيست الاول اللي كنديرو على السويت باش نشوفوا واش ديفيرج ولا لا. سينو ما كانش ديفيرج، ما كانش طونس فيغ زيرو، يعني انا طونس فيغ زيرو كنشوفوا واش بوزيتيف. هنايا شوفوا اولا واش بوزيتيف، وهنا ما كان ماشي ضروري تكون بوزيتيف. يسوفي تكون بوزيتيف à partir d'un certain rang، c'est-à-dire مثلا كما قلنا مثلا exponentielle n moins n 3 مثلا. هذه ماشي ضروري من الترم الاول تكون بوزيتيف. مثلا u1 exponentielle moins واحد، لا مثلا u2 exponentielle كاري moins 8 راه ماشي بوزيتيف. ولكن حنا كنتانتيغيساو على الترم الكبار، يعني ملي كتكون مثلا ان تساوي 10 100 بحال هكا 1000 مثلا هكا، كما كنا هضرنا في الفيديو السابق ديالها ايكيفالون اكسبونسيال ان، يعني انها في الترم الكبار بزاف غادي تكون قريبه لهذه، وهذه راها بوزيتيف. دونك حتى غادي تكون نفس الاشاره ديالها حتى تكون قريبه لها. يعني نقدروا نطبقوا على هادشي اللي غادي ندوروا عليه في هاد البارتي تاع لي بوزيتيف. واوتر شوز تقدر تكون حتى نيجاتيف ماشي مشكل، ولا نيجاتيف ابارتي دان سيغتان، حيت بحال ضربتي في موا ماشي شي حاجه. بون اوكا او كان بوزيتيف كان بزاف ديال لي كريتير اللي كيعاونونا باش نديتيرمينو الناتور تاعها. نحاول نشوفهم وحده بوحده. بون الاولى هادو هما لي كريتير دو كريتير دو كومباريزون. باش كنكومباريو لا في الفيديو اللي فات كنا هضرنا على السرعه، وهادو ملي كتكومباريو السرعه كاينه ليكيفالونس كتقول لنا واش السرعه بحال. دابا بعدا قبل نهضروا على هادشي كنا قلنا كاينين جوج عوامل كيتحكموا السرعه والكومبونساسيون. الكومبونساسيون هي كتمثل زائد ناقص، ولكن حنا هنا كلهم بوزيتيف، يعني هادي ما كيبقاش هذا عامل، كيبقى هذا بوحدو عامل. وغنشوفوا السرعه دونك كنخدموا بدوك لي كومباريزون وداكشي. ولكن فاش كتكون الكومبونساسيون مكيبقاوش خدامين ديك ايكيفالونت تيطا وداكشي مكيبقاوش خدامين. بحال مثلا
ليكيفالون ديال الفئن كنقولو ان عندهم لا ميم فيتاس، يعني بحال غير كيمشيو للزيرو ولا غير كيمشيو بلوس لانفيني. دونك حتى هما كتكون عندهم ميم ناتور. هذه بالنسبه لليكيفالون. يعني الا كانت هذه ديفيرج، الا كانت ديفيرج حتى هذه غادي تكون ديفيرج، والعكس الا كانت هذه عاود كونفيرج حتى هذه الاخرى غتكون كونفيرج. وعاود دابا مثلا بالنسبه للبيتي طو ان مثلا كتساوي البيتي طو تاع ان تعني ببساطه ان هذه سرع من هذه فاش تكون غادا للزيرو. وحنا ديجا قلنا بلي كل ما كان سرع باش تمشي للزيرو دونك راه حسن، عندنا دي شونس حسن باش تكونفيرجي. وبما ان هذه ولا افترضنا مثلا ان هاد لاصوم تاع هاد في ان كونفيرج، يعني دابا هي سريعه واحد الدرجه باش انها تكونفيرجي للزيرو، دونك اي وحده سرع منها الزيرو راه غادي تكون كونفيرجي. سيتادير يعني هادشي امبليك ان حتى هادي كونفيرج. وهذه الطريقه باش نبينو اون سويت كونفيرج. يعني بغينا نبينو نون كونفيرج نلقاو بشي صوت تاع شي حاجه اخرى كونفيرج. وعاود لي درنا الريسيبروك تاع الكونترابوزي تاع البروبريتي. يعني الا كانت في ان لا كونترابوزي الا كانت هذه ديفيرج الوغ حتى هذه ديفيرج. يعني الا بغيتي تعاود تبين مثلا واحد السويت في ان ديفيرج تقدر تحاول تلقى ان في ان ان بتيتو تاع في ان هي واحد السويت لي ديفيرج. يعني كاين واحد السويت اللي كتساوي بتيتو تاع هذيك لي تاع هذيك وهذيك يو ان هي ديفيرج شي حاجه بحال هكا. ولكن هذه اللي كنخدمو بها بزاف حيت الاغلبيه كنحاولو نبينو سويت كونفيرج، سينو راه كانت ديفيرج ما عندنا ما نديرو بها. و شنو واحد اخر كاين حتى واحد اخر كتسمى كونطو. كونطو حتى هي بحال بتيتو. يعني الا كانت كونطو كتساوي يعني كتساوي كونطو تاع فان وكانت هادي كونفيرج الوغ حتى هادي كونفيرج. والريسيبروك حيت شنو هي الكونطو؟ الكونطو هي خص تكون لك يو ان صغر من واحد الام هو في ان. وعاد نشوفو في الاخرى اللي بقات لينا ديال الاصغر، يعني بما ان هادي صغر من هادي الوغ هادي راه كتمشي سريع للزيرو من هادي. حيت فاش هادي مثلا فاش هادي غادي توصل مثلا 10 0.1 مثلا 0.001 غادي راه ضروري غادي تكون في 0.0001 مثلا ولا اقل، شي حاجه قل منها. يعني ضروري يعني نهار هادي غادي تكون كونفيرج حتى الاخرى غادي تكون كونفيرج. داكشي عندنا حتى هذيك الخاصيه تاع اصغر. يعني مثلا كانت بي ان صغر من بي ان وهذه كونفيرج كونفيرج الوغ حتى هذه كونفيرج. والريسيبروك عاود الا مثلا لقينا ان يو ان كبر من وحده وهذه ديفيرج الوغ راه حتى هذه ديفيرج باغ كونترابوز. يعني كونترابوز باش نعقلو على البروبريتي. شنو بقى واحد اخر ديال الانتيغرال. بون الانتيغرال باش نفهمو ديال الانتيغرال مزيان ندير الرسم تيك هنا طن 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 مثلا هادي وقيلا هي ان سوغ ان نكتبها لها
هي ان واحد هادي ان سور جوج شي حاجة بحال هكا. بأن السويتش ديسكري راه كنمثلوه هنا بوغ واحد، هادي بوغ جوج، هادي بوغ ثلاثة، وحنا غادي، ولكن الفونكسيون كتمثلها ككونتينيوم. إلا لاحظتي فالفرق بين هاد الفروق يكونوا صغار، وفاش كتحققوا كونديسيون سبيسيفيك كتولي الطبيعة تاع هاد يو ان، يعني هاد لاصوم تاع يو ان تكون عنده نفس الطبيعة تاع هاد الانتيغرال من ان كتساوي واحد بلس لانفيني، نفس الطبيعة تاع الانتيغرال من واحد حتى بلس لانفيني تاع الدالة اف دو ان، اف دو اكس دي اكس و ان بطبيعة الحال تكون واحد اف دو ان، هي اف دو ان. و صافي سوفي تشوفو هادي واش كونفاج ولا ديفيرج. إلا كانت كونفاج راه حتى الأخرى كونفاج، كانت ديفيرج حتى الأخرى ديفيرج، لأنهم لو ميم ناتور، ولكن ا كونديسيون لي كونديسيون هما كالتالي. هو ببساطة خاص تكون يو ان تساوي اف دو ان واحد فونكسيون، وهادي بيان سور تكون تاع لانتيغرال بين كونتيني باغ مونسون، بلوس خاص تكون اف décroissante. On rappelle bien sûr que f خاصها تكون بوزيتيف، وصافي هادو هما لي كونديسيون باش تحقق هادشي. يعني فهاد لي كونديسيون عندنا لا ناتور تاع هادي نفس لا ناتور تاع هاد لانتيغرال تاع اف دو اكس دي اكس من واحد لبلس لانفيني، مثلا من واحد حتى بلس لانفيني، لأن راه هادي كونفاج حتى هادي كونفاج. وهاد لي زانتيغرال كاين لي ان شاء الله نحاول ندير لهم شي فيديو مثال سين. كاين عاود هادو هما لي كريتير ديال الكومبارازون، درناهم كاملين الكريتير ديال الانتيغرال. دابا بقاو لي كريتير سبيسيال. مثلا كاينه في الاول اول كريتير او كيسموا لي ريغل، فوالا لي ريغل. كاينه الريغل ديال لامبير. الريغل ديال لامبير تقول لك حسب لي لو رابور بين يو ان بلس ان سور يو ان، وشوفوا فين غادي. اذا كان غادي واحد المسألة شوفها واش كبر من واحد ولا بلس لانفيني، ديك الساعة كتستنتج ديريكتومون ان هادي ديفيرج. الا كانت صغر قطعا من واحد الوغ هادي كونفيرج. سينون الا كانت واحد ولا ما كايناش كاع اصلا on peut rien conclure. rien pour rien conclure. نقدروا نقولوا والو. لو ميم شوز بوغ لو ريغل ديال كوشي حتى هي غير هو بلاصة ما كتحسب لو رابور كتحسب الجذر تاع ان تاع يو ان. وغالبا هاد لي دو ريغل كنطبقوهم فاش يكون عندنا شي برودوي ولا شي حاجه بحال شكل مثلا تاع ان فاكتوريال سور سي ان ديال 2 ان، شي حاجه بحال هكا. كنحسبوا لو رابور وكنشوفوا فين غادي. غالبا تيكون الفاكتوريال هو الجوج غادي زعما كنقيس سهله. المهم تنديرو هادشي نعرف شي اكزارسيس باش يبان باش تبان كل حاجه فين كتخدم. واخر وحده اخر ريغل هي الريغل تاع ان على بوسونس الفا. ببساطه كنضرب في ان على بوسونس الفا في يو ان وكتشوف فين غادا. كانت غادا للزيرو شي يعني ان يو ان كتساوي بتيتو تاع ان سور ان على بوسونس الفا. كانت غادا لبلوس لانفيني
هادشي غيعني لك ان 1 sur n على بوسونس الفا كتساوي بتي طو تاع يو ان. ودابا هنا خصنا نرجعو واحد دوك لي سيغي اللي كنا كنهضرو عليهم في الاول كاع، في الاول في ديك لي زيكزومبل la somme تاع 1 sur n، somme تاع 1 sur n carré، en général la somme تاع 1 sur n à la puissance alpha. هاد لي سيغي كيسموا لي سيغي د ريمان، عندهم كونديسيون باش يكونفيرجيو سي اي سولمون سي الفا كبر من واحد قطعا. يعني بحال مثلا دابا هنا مثلا تنضربتيها في n على بويسونس كاري، هاد الفا انت كتختارها، كتبقى تجرب واش قمرت تلقى شي وحده تطلع لك. مثلا ضربتيها في هذه او كاري، دونك غادي تلقاها تشطو تاع 1 sur n كاري، وهذه كونفيرج، الوغ حتى هذه كونفيرج. ولا مثلا ضربتيها في n، دونك غادي تلقى ان 1 sur n هي بتي طو تاع u n، وهذه ديفيرج، الوغ حتى هذه ديفيرج، وصافي. هادو هما كيفاش كنخدمو مع لي سيري بوزيتيف. هادو هما لي كريتير اللي كاينين. دابا نشوفو في الحالة الأخرى، هي إلا مكانش سيري بوزيتيف، حاجة كنجربوها هي نديروها لفالور ابسولي ونأكيدوها واش كونفيرج، حيت فاش كنحطوها فالور ابسولي راه كنرجعو لحاجة بوزيتيف، كنمشيو لداكشي اللي هضرنا عليه قبل. فوالا سي كونفيرج، إلا كانت هاديك كونفيرج اون فالور ابسولي، الوغ راه حتى هادشي كيعطينا أن حتى يو ان كونفيرج، وكيسمى كونفيرجونس ابسولو، يعني اون فالور ابسولو تلقى فيا. سينو الا مكانش كونفيرج نجربو بطريقة أخرى، شوفها مثلا واش سويت التيرني، سيتادير كتكتب لهاد الشكل، ou bien moins à la puissance n plus 1 on va l'absoluer à un. Par exemple, moins à la puissance n sur n, moins à la puissance n sur n carré, moins شي حاجة بحال هكا، وهادي هي بوزيتيف وكاينة moins à la puissance n. صافي هادي هي سيري التيرني. فهاد الحالة عندنا واحد الكريتير سبيسيال كيسمى كريتير دي سيري التيرني. إلا كنفيريفيه ديريكتومون سويت كتكون كونفيرج، بون باش نغاب لي كريتير نكدو كونديسيون. اول حاجه خص تكون يو ان سويت التيرني، يعني مكتوب على هذا الشكل ولا مكتوب على هذا الشكل، المهم على احد الاشكال، بلوس اون فالور ابسولي خصها تكون ديكرواسونت، وكتستنتج ديريكتومون ان هذه كونفيرج. صافي ماشي شي حاجه صعيبه زعما. المهم عاود لا قدر الله ما لقيناهاش نفيريفي على هذا الشكل، يعني ماشي سيري التيرني، تبقى لينا الحل الاخير هو الديفلوبمون ليميتي. الديفلوبمون ليميتي تقريبا كيخدم كاع هكا، كيخدم حتى في حالات كانت بوزيتيف، حتى هو الديفلوبمون ليميتي كيخدم لينا، هو الحل الاخير ديالنا اللي نقدروا نجربوه. غير هو كياخذ بزاف ديال الوقت في الحساب وداكشي، دونك سي بريفيرابل نجربوا لي ميثود الاخرين. عاد نفكروا في الديفلوبمون ليميتي ولا الاخر. صافي هكا هادي هو البلان كيفاش كيفاش كندرسوا لي سيري التيرني.
لي سيري زعما نبينو الكونفرجونس تاعهم ولا لا. وفرجة ممتعة إن شاء الله في حصة قادمة.